انتوا بعد ما عرفتوني وعرفتوا انه ما بجيب اولاد لكم الحريه الكامله، يا بتبقوا معي يا رح طلقكم وبتتجوزوا غيري وبتخلفوا. انا كرمالك قبلاني اعيش بدون ما اشوف الضنا، وما بدي رجال بهالدنيا كلها غيرك. الله يشهد علي اني بحبك من جوات قلبي، وما بتمنى اطلع من بيتك غير على القبر. الله يرضى عليك يا اصيله، يا بنت الاصول، يا بنت الحسب والنسب. وانت يا كامله؟ انا رضيانه باللي كتب لي يا رب العالمين، ورضيانه ابقى بلا ولد. المهم انت تكون رضيان علي يا ابن عمي. شوفي يا كاملة، أنا ما بدي أظلمك، أنت جربتي وخلفتي وبتعرفي شو معناه يكون عندك ولد تحبيه ويحبك ويكبر قدام عيونك ويحمل اسم أبوه. الله يجعل يومي قبل يومك يا ابن عمي، إذا فكرت بعيد عنك كرمال الولد. زنتي أمام رب العالمين، وبالآخرة إن شاء الله ما توقفوني وتقولوا لي ليش ما طلقنا وتجوزنا غيرك وجبنا أولاد، لأنه أنا ما بجيب طمع. وأنا مبريتك قداما منهم وقدام رب العالمين، ورضيانة بقسمتي معهم منك يا تاج راسي. أنت بريت زنتك قدام رب العالمين، وأنا يشهد الله علي إني مسامحتك دنيا وآخرة. سلامتك. الله يسلمك ابن عمي. بتعرفي فرحت كثير لما شفتك مع ابوك، مع انه بلادين الحرام ما خلوا بقلبي مطرح للفرح. تقبر قلبي يا تاج راسي، يلي صار صار، وانت ما لك ايد في ابنه، الله يستفل فيهم. مايك حق، اللي صار صار يا كامل. بتعرفي رجعتك لالي بهالظروف شغله كبيره، كبيره كثير، وهذا بدل على صامتك واخلاقك وتربيتك. انا طول عمري خدامك، انت جوزي وتاج راسي. بارك الله فيك يا كامله، وانا ندمان على كل لحظه قاسيتك فيها وشكيت فيكي، كرمال اللي الله لا يسامحها فوزيه. في الله ابن عمي، في الله. الله بياخذ حق الجميع. حق مايك. الله يرضى عليك يا كامله. الله يرضى عليك دنيا وآخرة.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة يا كريم حي على الفلاح يا الله أصبحنا وأصبح الملك لله حي على الفلاح يا بسم الله وين الولاء ويا على أنتي الصلاة خير لك يا عمي لك يا عمي لك وينك يا ستي لك يا عمي ولي على أنتي وين راح الولاء